الأخبار الموجزة اليوم السبت. أكد وزير الخارجية المولوي أمير خان متقي على العلاقات الطيبة بين البلدين في لقاء مع السفير الإيراني حسن كاظم قم في كابول. ونوقشت في هذا الاجتماع عملية استئناف نقل الأسرى الأفغاني وحق الماء في نهر هلمند ووقف إعدام السجناء المحكوم عليهم بالإعدام. يقول الشيخ محمد خالد الحنفي وزير الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وسماع الشكاوي: احترام الناس مهم جدا بالنسبة إلينا. تم تسجيل 30,000 من المعاقين العسكريين من الإدارة السابقة الذين شاركوا في الحرب ضدنا، ونحن نقدم رواتب ومخصصات بناء على شفقة من قبل مسؤول الإمارة الإسلامية. صرحت السفارة الأفغانية في عشقاباد إنه تم تعيين محمد هارون سيد ملحقا تجاريا لهذه السفارة خلال اجتماع حضره المسؤولون. وأكد السفير الأفغاني فضل محمد صابر على الدور الإيجابي للتجارة في تطوير العلاقات الاقتصادية والتعاون بين أفغانستان وتركمانستان. تم نقل 427,595 طنا مطريا عبر سكة حديد أفغانستان منذ اليوم الأول من شهر الثور 1402 هجري شمسي حتى نهاية الشهر الجاري. تم أخذ الاختبار ل15 برنامج ماجستير في 10 أقسام من كليات شتى في جامعة كابول من قبل وكالة الامتحانات الوطنية. وفقا للمسؤولين سيتم قبول حوالي 500 شخص من بين 3000 مشارك في هذا الاختبار. يجري الآن إعمال طريقين في الجزء الأول من المنطقة 17 من قبل بلدية كابول. تم تشغيل مستشفى سعة 20 سريرا لعلاج المدمنين في منطقة جاغوري بمقاطعة غزني.